اوه شو صار فيهم فرطوا، شو صار فيهم فرطوا. يي يي impossible, je crois pas mes yeux. معقول عم تقولي عنهم فرطوا؟ ايه فرطوا سولا، فرطوا فرطوا خلص. يي معقول عم تقولي عن 8 اذار فرطوا؟ مين جاب سيرة 8 اذار؟ ولك يا عم 8 اذار رح يشكلوا الحكومة. ولك انا عم بحكي عن 14 اذار فرطوا. Pardon؟ 14 اذار فرطوا؟ ايه فرطوا فرطوا خلص. إيه ليه ليه؟ لانه صرنا بالمعارضة يعني؟ Non. لانه je pense حسني مبارك échoué سقط. Non, pas du tout. يمكن لانه ما قدرنا نشلح سلاحه لحزب الله. ولك non، شو هالسبب السخيف سولا؟ يا ليلى طب قولي ليش 14 اذار فرطوا؟ ولو لانه ما حطوا بونبون باجتماع البريستول. بزوقك معك حاجة لموقت. شو صار فيهم؟ فرطوا. شو صار فيهم؟ فرطوا.